البنات، سلام زينات. نتمنى كامل تكونوا بخير وكامل بصحة جيدة يا رب. نتمنى تكونوا ما مرضتوش وحبابكم وعائلتكم كامل تكون بخير يا ربي. اليوم جيتكم فيديو سبيسيال، فيديو عيد ميلاد زوجة الاخ تاعي. الوغ البنات حنوجد معكم لا طارت سامبل و نورمالمون ما كاش وحده ما تعرفش دير مسكوتشو. ما حبيت ندير لكم جينواز هكا باش اللي ما تعرف لهاش ولا ما تخرج لهاش هذه تجيها سهله. سي جوست خلوها برك تبرد باش تسهل باش تقطعوها. هذا ما كان. عندي اول حاجه البنات كاس حليب يكون درجه حراره الغرفه عادي. حطيت معاه هادو زوج لي باكيت تاع النسكافيه، ولا ديروا مغرفه تاع ماكله اللي بالنسبه للناس اللي تشري نسكافيه باللاره كبيره. فوالا دوبوها هكا مع خلطوها هكا باش تدوب مع الحليب وخلوها باش نجوزو المقادير الاخرين. فوالا مرت خويا تحب هاد النكهه بزاف تاع النسكافيه ومع الشيكولا وكامل، على بالي حبيت ندير لها لا طاخت بالنكهه تاع النسكافيه. اول حاجه البنات ناخذ الطاس العجيب نحط 4 حبات بيض يكونوا متوسطين. فوالا اذا شفتوا البيض تاعكم صغير ديروا 5 حبات. فوالا يكونوا بدرجه حراره الغرفه البنات. اي غاطو لازم تجبدوا البيض من قبل، ما ديروش بارد. نزيد معها كاس سكر. الكيله اللي تكيلوا بها كملوا بها، ما نقول لكم كيف كاس تاع 240 لا تاع 250 لا. المهم الكيله اللي تكون اللي بديتوا بها كملوا بها. زدت مغرفه كبيره تاع لافاني، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروش باسكو راح نديروا نسكافيه تما حطوا النكهه تاع البيض هذيك. مي بون انا مسوسه نحب ندير لافاني. نخلط بيان الخليط البيض والسكر ولافاني. قلت لكم كاس تاع السكر، 4 حبات بيض ومغرفه كبيره تاع لافاني، نخلطوه حتى يبيض الخليط كي العاده والعوايد. نزيدو كاس تاع الزيت والكاس تاع الحليب اللي كنت ذوبت فيه زوج لي باكيت تاع النسكافيه ولا مغرفه كبيره تاع ماكله بالنسبه للناس اللي تشريها بالكميه كبيره. ونزيدو نخلطو بيان. سهله البنات خفيفه، اللي عندها مول طيبه على خطره. سينو انا قسمت على دو فوا باسكو حبيت نديرها هكا مدوره، باش حبيت نديرها صغيره، ما حبيتش نديرها بزاف كبيره. زدت زوج كيسان تاع الفرينه اللي يكون غربلتهم، وزدت معاها ساشي ونص تاع لاليفر ولا 15 غرام ولا مغرفه ونص. مغرفه كبيره ومغرفه صغيره تاع قهوه تاع لاليفر. فوالا سينو باكي ونص ولا 15 غرام بالنسبه للناس اللي توزن عفوا. فوالا نحطوها مع ديك الفرينه. ما تنسوش رشه تاع الملح ونزيدو نخلطو. وهذه هي حتى الفرينه تولي ما تبانلناش. نجيبو هنا اللومول تاعنا اللي نديرو به اي شكل البنات حبيتو. حبيتو ديروها تاني على شكل شغل تحبوا ديروها بسكو اللي تاني تنجح لكم باسكو تبوجي كيما تحبوا هاد العجينه شغل ما ديرونجيكمش. فوالا قسمت العجينه على 2 بعد ما كنت المول دهنته بالزيت ورشيته بالفرينه بيان باش نيفيتي قاع يسقلي. هي سخونه البنات قلبتها، رحت غسلت اللومول تاعي نشفته بيان، عاودت درت له الزيت والفرينه باش نطيب الكميه اللي قعدت لي. فوالا بعد انا البنات كنت قسمتهم على 4 هادو، يعني كل وحده قسمتها على زوج. طيبتها من تحتها كي نشوفها من تحتها حمارت وبانت بلي بدات تطيب نشعلها من الفوق. نجوزو لا شونتيي البنات. انا عندي كاس ونص تاع لا شونتيي، عندي كاس ماء بارد بلا ما ديروا بالحليب ماشي شرط. انا البنات نحب نديرها بلا شونتيي بالماء. دوت معاها زوج مغارف صغار تاع شيكولا اللي نحطوها مع الحليب. فوالا اللي تحب دير الحليب دير، ليسونسيال ماشي زعما لازم الحليب. قلت لكم كاس ما بارد مع زوج مغارف تاع شيكولا تاع اللي نخلطوا هذيك تاع الاطفال الصغار اللي يشربوها مع الحليب، وكاس ونص تاع لا شونتيي باش تجيني شويه شاده روحها. ونطلعها بالباتر. فوالا كيما تشوفوا اللون تاعها بزاف شباب وتجي نكهه بزاف بنينه. الحمد لله عجبتهم كامل سوتو مولات لانيفرسير هي الصح. درت لهنا البنات الطبق اللي نحط فيه، وقسمت كما قلت لكم هذوك لا جينواز ولا ما نقولولهاش جينواز موسكوتشو. سقيتها هكا شويه بالحليب. شوفوا البنات نجيب بان سوغي بهكا الحليب جات بزاف خفيفه ما شاء الله ما شاء الله. تاني نحطوا كميه على شونتيي نطاليو بيان، ما نكتروش بزاف باش ما ديناش الحلوه تقهم. خموا على الناس المرض، خموا على الناس الكبار هكا باش نيفيتيو كامل وكاع ناكلوها علاش لا.
فوالا نزيد الكميه الثانيه وهي رايحه البنات حتى تكملوا كامل طبقات. والاخرى البنات ما ندهنوهاش بالحليب باش هكا لا شونتي تاعنا تشد بيان وسي بون. مع هذيك لا شونتي وكامل تزيد تريح في الفريجيدة راح تشرب بيان. نيطاليو كامل لاطخ تاعنا غير سامبل برك هكا البنات باش خدمه تشروها برا والله تخدموا حاجه في الدار خير. انا دارنا بريفيريو تاع الدار خير. انا نحب تاع برا ما نكذبش عليكم. لا بروف لونيفرسير تاعي مرت خويا كانت شرات لي برا باسكو نحب الباتيسي تاع برا بصح دارنا سوتو ماما ما تحبش كامل تاع برا تحب تاع الدار. اون بليس هذه هي مع الكوفيد الخرجه ما كاش الوغ الحمد لله كاين كلش في الدار صافي نديروها في الدار وخلاص. جبت هنا لابوش. شوفوا البنات لاستيوس حطيت لابوش في الكاس هكا باش ما تعذبكمش تكونوا وحدكم ما كاش شكون يشد لكم ولا. درت دي غوزات هكايا ايطاليتها بيان سقمت لها. بعد هنا جبت لو باي حبيت نكتب لو نون تاعها كومبلي. من بعد ما خرجت ليش البنات ما تقدروش تعرفوا الديكور حتى تبداو تخدموا تقعدوا تسيوا وتخلطوا وتجيبوا وتحطوا حتى مع الاخر تلحقوا الديكور لك حابينه. كنت حابه نعمرها لها هكا بالعقاش بصح ما شغل ديرونجيت شويه وقلت استناي. من بعد خربت في الدوزان تاع ماما لقيت هاد لي فلور كانت شاتهم باش ندير واحد الحلوه ومن بعد ما كتبش المكتوب درتهم هكا. درت لها لاطق تاعها. انا مرت خويا البنات تحب حاجه سامبل ما تحبش حاجه شارجي ما تحبش هذاك تغنجق عليك ولا بزاف ابيبري نعرف شغل واش تحب هكايا. وحبيت ندير لها لاطق تاعها غير اون لاطق ما حبيتش نكتب كاع لو نون تاعها. هي اسمها هدى ما حبيتش نكتب كامل لو نون تاعها. قلت لها هكا ديكور شباب ورد صيف حاجات زاهيه ربي يزهي ايامها ان شاء الله ربي يحلي ايامها ان شاء الله وان شاء الله يكونوا يامتها كامل ورد هي وبنتها يا ربي. المهم البنات انا نخليكم تشوفوا كيفاش ديكوريت. درت هكا عقاع رقيق. درت هذوك لي شامبينيون ما نتكلوش هذوك جوست بور لو ديكور برك. درت اون فلور وحطيت لها هكا حلقوم هذوك الاحمر مع الكوكا هذا تاع البيستاش باش زعما حشيش وهذوك دي فلور روج. المهم نخليكم كثرش عليكم بزاف البلا بلا ان شاء الله تعجبكم البنات. ما تنسوش تخلوا لي دي كومونتير وتخلوا لي هكا جيم شباب كيما نتوما وتزيدوا تابوني واللي ما يش مابونيا اكيد تعطي الوصفات ولي فيديو شابين وبعثوا لي ثاني لا فيديو تاعي لاصحابكم لحبابكم يابونيو. نتمنى تعاونوني باش تكبر القناه اي فوالا. انا البنات حبيت نوري لكم بعض المشتريات. احنا الحمد لله يا ربي كان كلش في الدار. لوز بعد بابا شاري غير ياوت ناتور وجاب هدايا. كنت حبيت ندير تيراميسو بصح ما خلاص ما كفانيش الوقت وكامل فوالا. وشرا لا شونتيون سي جامي كانت كاين وخفت ما تكفيش شرا لا شونتيي. وبيان سور هذا ماشي للحلوى هذا واحد البنات بنت خويا تموت على العقاش غير تبدا تشعمن ولا تبدا تبكي نعطولها شويه عقاش تسكت فوالا. وشرا هادوما لي بالون هادوما كنت ندير لها ديكور خفيف هكا باش تبان اون انيفرسير فوالا. شالي في الجون والموف وكنت حابه ندير لها هكا تام في الغوز والموف. وشالي هاد لو غيبون هدايا متباعو هكايا خد 5 متر ولا حبيت نديكوري به مع الاخر تشوفوا كيفاش خرج اي فوالا. ندوزو البنات العشاء. حبيت تاني نفرحها هكا بعشاء يعني ماشي نقولوا فاخر ولا مي بون هي ما طيبتش ريحت تاني ماما الوغ قلت انا نكمل خيري ونكمل مزيتي فوالا. حبيت نشارككم هاد الكراطه نتاع الزيتون بزاف بنين. هاد الوصفه عطاتها لي ماما وقالت لي سيها وجات هايله عجبتنا كامل وبنينه بزاف فوالا. ندوزو لهنا للطنجره. اول حاجه نجيبو البصل البنات نحطوه مع الزيت مع صوص بلونش كالعاده ولا مرقه تاع الزيتون نورمال ما على بالك كامل ديروها فوالا. نقليو شويه البصل بعد ما يدبل لنا البنات نجيبو ستر تاع الدجاج. انا كان عندي هنا لي سكالوب
قلت لكم يعني والله ماشي لينا والو، على ما عاد الكونفينمون بابا ويفيتي الخرجه وانا امبوسيبل شغل. ما مانيش نقرا، مانيش نحب نخرج، نريح خير في الدار. السخانه هذه والله هاكو يزيدوا لي الدراهم. ابا اذا كانت حاجه شغل لازم نخرج على جالها نخرج، سينو راني قاعده في الدار. قلت لكم حطيت البصل، الزيت، الاسكالوب وفلفل الكحل، فوالا شويه كركم، شويه سكنجبير، لي زيبيس تاع لاصوص بلونج كنت تعرفوهم، مع شويه تاع الملح. ما تكتروش بزاف اون سي جامي الزيتون. انا الزيتون البنات كنت درتو ليله من قبل في الماء، انا نقعته في الماء وكنت نبدلو هكا كل نص صباح، بدلتلو وزدت على 2 سوايع نبدلو وندوق فيه حتى حسيتو بلي سي بون خرج كامل الملح هذاك. يخرج من السوس ما يجي مالح، سينو المرقه تاعكم راح تولي كارثه. بعد ما تقلى لي البنات نزيد نرمي هذاك الزيتون. تحبوا ديروا حب صحيح، تحبوا ديروا هذا دي نوايوتي ويكون يعني مقطع يفيلي. نقلو تاني مع البصل تاعكم والدجاج. بزاف سهله البنات هاد الوصفه، وبزاف قلت لكم بنينه وخفيفه مع الصيف. من عبالي بلي كاين ناس ما يحبوش المراقي، طاجين زيتون المرقه وكامل، الو ديروه في الفور يجيه بزاف هايل. جربوه ردوا لي بالخبر. هنا بعد ما حسيت بلي الطنجره تاعي تقلات بيا كامل، واش نجيب البولواق ونحط الماء سخون بيان. البنات توجور ما قلتلكم مرقوها بالماء سخون هكا باش لي زيبيس تاعكم يقعدوا بالنكهه تاعكم ويجوا مجمرين. وما قلتلكم ما تشوكيش كما تقول ماما، ما يحكمهاش الشوك. وزدت كنت درت منها لاسوب، يعني درنا منيو خفيف غير لاسوب وهذاك لو غراتا، فوالا لاسوب تاع الخضره. جبت لهنا باش بعد ما طاب لي هذاك الدجاج والزيتون، المرقه قلت لكم تقعد غير شويه، ما ديروش المرقه بزاف. قليت كميه تاع البطاطا. جبت الدجاج هذاك نحيته وفتته، فوالا. وكنت قليت شويه فيونداشي باش ندير لخويا الكبير باسكو ما ياكلش الدجاج، الوغ درتها له بلا فيونداشي. تما البنات حبيتو ديروا الدجاج، حبيتو ديروا فيونداشي كما تحبوا. الوغ جبت لهنا 3 حبات بيض مع 2 البايض تاع الياغورت ناتور، ولا عندكم لا كريم فريش ديروا لا كريم فريش، ولا ما عندكمش كامل ديروا الحليب ما فيها باس. المهم حركت هكا بيان، زدت هذيك لاصوص ودرت غير كميه هكا خفيفه باش ما تجيش الملقه غالبه على الياغورت والبيض، وخليتها هذيك دوك نسحقها من بعد نقول لكم واش ندير بها. فوالا وزدت معاه شويه فلفل الكحل للنكهه برك. جبت لهنا هاد الدو بلا درتهم لخوتي انديفيديال. شحال واعره كيكون الواحد ما ياكلش ماكله شغل تاكلوش كيف كيما واحد ما ياكلش الدجاج، الوغ درتها له بلا فيونداشي، وواحد ما ياكلش الزيتون. ثم دهنت لو بلا تاعي، حطيت البطاطا مع الدجاج خلطتهم هكا شويه برك، فوالا. من بعد فرغت عليه هذيك الوسمو اللي وجدناها تاع البيض والياغورت ناتور، وربيت عليها الفرماج من الفوق. هدايا اللي ما ياكلش الزيتون. تما البنات انا ماذا بيا نشارك معكم، هكا ماشي كيسيون باش نفهمكم شكون ياكل شكون ما ياكلش، نو نفهمكم زعما فوالا. ما عندكش الزيتون في الدار، شوفي تقدري ديري غير البطاطا والدجاج. ما عندكش الدجاج في الدار تقدري ديري غير فيونداشي والبطاطا والزيتون، باسكو خويا الاخر اللي ياكل فيونداشي ياكل الزيتون نورمال. وما عندكش عندك الزيتون وما كيش حابه ديري مرقه، الو ديري غاتان تاع الدجاج ولا فيونداشي كما تحبي. من بعد البنات حكمت هذاك الزيتون ودرت معاه هذيك البطاطا كامل كميه، فوالا. البنات كي طفيو على المرقه تاع الزيتون كي طيب رميو عليها معدنوس، فوالا. جبت الليمون الاخر اللي قلت لكم من تاع فيونداشي، دهنته بالزيت هكا البنات باش تتنحى فاسيلمون. حطيت الكميه تاع البطاطا مع الزيتون. البنات كل حاجه ذوقوا لها الملح تاعها، فوالا. كما قلت لكم كنت قليت شويه بصل مع شويه فيونداشي ومعدنوس ملح في الكحل، حطيته هكا من الفوق. فرغت له هذيك البيض والياغورت، فوالا. وزدت رابيت عليه الفرماج، فوالا. نجوزو للطبق العائلي. اللي ياكلوا كلش تحيه حنا، ماشي توجور ناكل كلش، مي بون شغل الزيتون نحبو انا، سوا مرقه سوا غراتان سوا نورمال ما عنديش مشكل معاه. حطيت الدجاج هذاك اللي كنت فتته نخلطو بيان، نفرغو في المول تاعي، نفرغ عليه البيض والياغورت وكامل، نرابي عليه الفرماج، بوين ندخلو للفوق نشعلو غير من التحت. كي نشوفو بدا يشد من التحت
وشعلوه من الفوق. بالنسبه للفول اللي يشعل من الفوق والتحت في ميم طون، شعلوه من الفوق والتحت باسكو كلش طايب، يبقى غير هذاك الخليط الفوقاني تاع البيض يشد روحو وسيبو. هي طيب. لا تشوفوا كيفاش جا بزاف شباب، تشد اللون اللي عندي شباب، رشيت عليه شويه حشيش من الفوق ودرت له هاد لي طوماط سوريز. فوالا. من بعد البنات جست خملت الكوزينه ابركادابرا. فوالا. دائما نقول لكم ما تخلوش ما عندكم، ما خلوا بلاصتكم نقيه كي تكملوا كامل، فرزوا كوزينتكم وخرجوا. فوالا. جست لهنا البنات باش نوجد الطابله تاع العشاء. فوالا. حطيت حديقه تاني هنا، تاني حديقه. هاد لو سيرفيس لي سيطابل الفراشوط وكامل. البنات سيو توجدوا الطابله تاعكم قبل العشاء بساعه هكا باش اونكاسيتو حاجه تتفكروا ولا ما علينا. المهم جوزو لانيفرسير، شوفوا كيفاش درت هذوك لي بالون مع داك لو ريبون هذاك جا طايح هكا. المهم بنت خويا قاعده غير تحب تجبد فيهم، هبلتنا. فوالا. حطيت هذاك لو طابل جود لوميير هذاك، غير حاجه سامبل. قلت لكم مرت خويا تحب حاجه سامبل والله غالب شغل الوقت اللي رانا فيه ما كاش خرجه، ما كاش كيفاش تخمي، وانا باش نبعت واحد يشري لي بابا قاعد غير نهبل فيه، جيب لي كذا، جيب لي هذيك لا كولور، جيب لي هذه صافي. ماشي كيما تخرجي انتي وتشري كيما تحبي انتيا. انا ليسونسيال عجبتها وبانت بلي عجبتها فريمون، ماشي زعما قالت غير باش تسكتني ولا، باسكو تعرفني بلي شغل نورمال ما عجباتكش ما عجباتكش، هذه هي. الحمد لله. وخليكم على لانيفرسير. البنات وانا حبيت نقسم لكم شويه باش تشوفوا كيفاش جات الطبقات من الداخل، خفيفه بنينه محلوه بزاف ما والو، جات قيس قيس عجبتهم الحمد لله يا ربي. نتمنى نتوما تاني تجربوها وديروا لعائلاتكم تفرحوهم في لي زانيفرسير سواء في المناسبات هكا وكامل. ندوزو لو كادو شيت لهاد لابا، نتمنى تكون عجبتها يا ربي. فوالا. حاجه سامبل برك تاع الكوراي. نقولها كل عام وانتي بخير، كل عام وانتي معانا، كل عام وانتي مع العائله تاعك، وربي يخلي لك مالك ويخليك لينا ان شاء الله، وربي يخلي لك راجلك وبنتك ان شاء الله، ربي يشافيها ويفرحها يا ربي، وربي يرزقك تاني. نقول لها ما الناس ما عرفتش واش نهضر. الناس المليحه توجور تلقى الناس المليحه واقفه معاها وبلا مزيتي كامل واش درت، وربي يفرحك ان شاء الله. كل عام وانتي بالف الف خير يا رب. سلام البنات.